رمضان كريم. اليوم حنفطر برا البيت، بنجيب الاغراض انا ورفيقي اورفل، وبلشنا بجيب الاغراض كمان اساسي. اهم مرحلة مرحلة نجيب الدجاج، دجاج متبل رح يكون. حق الكيلو كان 150 ليرة. هذا اسمه شربة رمضان. شوفوا مكونة هي ما بتلاقوا منها غير برمضان، جربوها طيبة. اشترينا الاغراض واتجهنا محل ما بدنا نروح نشوي. هذا المكان اللي بدنا نلاقي هلا مشواية. هاي الاغراض اللي جبناهم. ناس. يا عيني، شو ما بدك؟ ناس حوالينا. ما بدنا ناس، كلهم فاطرين لنا. ارجين الدراجة الهوائية، ورجي الدراجة الهوائية. ما كان بدنا ناس حوالينا، اضطرينا انه ندور على مكان يكون فاضي. ندور على مكان، ندور على مكان يا اخي، وين بدنا نقعد؟ كيف شعورك؟ كيف شعورك ثاني يوم رمضان؟ اول يوم رمضان، ثاني يوم، ثاني يوم. وهي لقينا طاولة نظيفة وشي على العالم. هذا هو المكان اللي بدنا نقعد فيه. هي بدنا نظبط الفحمات، وهون مستلم الطباخ روحه تبعيتنا. يلا جاهز للطبخات؟ جاهز. اول شيء لازم نشغل فحم. اصعب مرحلة انه بالشوي انك تشغل النار، تشغل الفحمات، هي اصعب مرحلة بالشوي للعالم اللي ما بتعرف تشوي، تعلموا الشوي. رايحين محبوسة برمضان. ما عم تشتغل يا حبيبي، بدنا نجيب قشات. لا طفي الكاميرات خجلتونا. صور هيك، يعني شو عم يصير مجريات الامور. ثانيتين ثلاثة انا بالمونتاج بلعب بالمونتاج. ها مو غير. وبلشنا بتجهيز الاكل. موعد الافطار صار قريب، كنا خايفين انه ما نلحق على الافطار، بس الحمد لله لحقنا وصار جاهزة اللحمة، وهيك جهزنا الاكل على الطاولة وبلشنا نستنى الاذان. تقبل الله صيامكم وصيامنا.